اللي طيح فيا تقول لكم انا راجل رجليها كبار. اجي اختي شوفي رجليا، يلا نوريكم حتى رجليا. حول ولا قوة إلا بالله. حاولي كيشوف كيقول اش كيدير هذا. الحاولي فاهم كيقول دابا هذا تصاور، دابا هذا غيذبحني وغياكلني. شو الحاولي اش كيدير؟ الحاولي عاد اش كيقول في مخي، مخو اش كيقول الحاولي؟ ويا الايام الايام راه يخاف فينا لذيذة، ويا الايام الايام. هاد الناس اللي تيقولوا ماسونيه باش يفهموا الفكرة ديال هادي منين جات، حيت انا لما كيسخيرات انا ما بغيتش ندخل معكم في شي هضره، راه كيجينا من العائلة. مهم ما بغيناش نقولوا ود عم عم بابا، ود عم عم الوليد من صخيرات، والوليد من دكاله. هادشي علاش حنا الله اللي عطانا هاد الطاقة. ولما كيسخيرات راه كندوي انا وياه appel vidéo، كندويو، قال لي غيجي الوقت الياس اللي غنطلعو في ديسكورد. انا كنقول ليه ما محتاجش، كنقول ليه حتى قربك لي، حتى انا كندوي معاه انا تي واعر، انا كنقول ليه شكون قال لك طلع معايا ولا طلع معاك، حيت هو من العائلة ديالنا. كلشي اليوم كبرى موس، كلشي اليوم المغاربة 40 مليون مغربي قالوا تتشبه الياس المالكي. واش راه بغيتي ولا باغيين تشبهوا بيا؟ واش كيصاحبوني؟ اش كيصاحبوني هادو؟ انت راه علامة هاد بنادم هذا صح، انت راه باغي تتمشى وتشرب قهوة الصباح، وباغي تمشي وترجع لداركم شي من الورقة وترجع تنعس، ما كاينش المشكل. لا لاح المهداوي شي فيديو على الصباح تفرج فيه، تا ورق قلاوي بنادم ولا باغي، تا راكم كتحركوا الدولة عليا، تا انا راه والو، تا انا راه اضعف خلق الله في هاد 40 مليون مغربي. تا مال هادو باغيين يجبدوا عليا المشاكل؟ اش قرب راموس للمالكي؟ واحد كيسالي باس، واحد كيسالي بياء، اش قرب لواحد الصبليوني المغربي؟ من نسبة التحسين اللي درت؟ تا انا بنت من بومباردي في ديك التصويره مع بيكي صح، مع ليد بيكي زادتني هيبة صح. Not a player, the captain. دوزونا الشاشة الاخرى. Captain Ousmane Dembélé here. ناري كنت جاي من العربية. وإلياس. Doit be, doit لا مالو هذا البروج هذا. راه نكون ديديك، والله حتى غنكون ديديك، اقسم بالله تنكون ديديك. راه تصحاب راسك غتبوسني غتفوت، راه غيكونوا من بعد شي ملفات غيتجبدوا، شي ملي غنغبر انا نولي producer، ديك الساعة غنقدر نتشد وغيبداو تجبدوا السيديات، غيقدر نجبد لك السي دي ديالك غتولي درتي ليا هكا. انا راه زعيم، انا راه زعيم، راه عايشه باللحم، راه كناكل اللحم. ما تبقاش دير لي هاد الحركات غتستفزني واخا تدري، ما تبقاش دير لي هكا صح. Tu viens? شو كيبوس فيا دابا؟ دابا غادي ندور نبوس بفمي، شو انا كيبوغوس؟ Ousmane Dembélé is coming. Yes. شو كيبوس فيا؟ The best player. شو ما بغاش يبوس بيكي، ما بغاش يبوس ديك الدري وباسني انا. شو فيها والو الدراري، ما فيها والو بالرجوله، ما فيها والو، ما فيها والو، ما فيها والو بالنسبة لهم. اما صاحبي انا راه دخلتي ليا الشك فيك، راك دخلتي اللائحة الحمراء، دخلتي لدائره الشك، والله حتى دخلتي لدائره الشك. انا كانوا كيكونوا معايا صحابي في الحبس، كنمشي انا كتكون عندي المحكمة، ملي كنرجع مع 12 الليل ولا 11 كيسولوني كيقول لي الياس اش عندنا، حيت انا عندي صحابي بوليس وموظفه، كنسولهم كنقول لي مثلا فلان فلان شنو عنده، وكيقولوا لي، وكنجي كنبدا ندور عليهم. واحد النهار جيت عند ربع الدراري من العريش وكيتسناوني اش نقول لهم، انا نتكيف في كامير ولا نقول لهم نتوما في لائحة الشك، نتوما في الدائرة الحمراء، عندكم من 5 سنين حتى 7 سنين. خداو 7 سنين والاستئناف خلاو لهم 5 سنين. انا راه كنت كنعرف كلشي، انا راه دابا هذا كنعرفو، هذا دابا داخل دائرة الشك ديال قوس قزح. ملي دار لي ديك البوسه وباسني من قلبو، راه قلبو رفرف وتوني ديال جيفونتوس. واش دار لي هبل عليا؟ Well, اش من ما فيها والو، تسير فيها I'm ما فيها gonna get والو ياك. into trouble with that. اي اي دابا يلاه بديتي تسول فاش بستي، راه حنكي هذاك، راه حنكي ديمبيلي. اي ها اللي واكل البصلة، ها اللي واكل الطون الحرور، ها اللي شارب بوم. راموس، ها اللي شارب كوكا، ها اللي ما غاسلش فمو، ها اللي يلا واكل بيتزا كفته. واش من روايح غتلاقى تم؟ واش من عطور غادا تأقلم تم؟ واش من بوسه غادا تخرج من تم؟ كي دايرة هاد البوسه؟ راه ما محسوباش. ناري، شوف، كتفتخر بحال اللي هو اللي جابته في هذه الحياة، كتفتخر بيه بحال ليونيل ميسي كيفتخر بكاس العالم 2022. شو مسكينة، وجهها سيلفي. ناري، يعرفوني كنكذب هادو ديال التليفون. شو ما عرفت فين كتغير ديال التليفون، كيقفلوا عليا الدراري. ناري، السوارت غيدورو، السوارت غيدورو، والله حتى السوارت دارو الدراري. تقفل عليا التليفون، السوارت دارو، السوارت دارو الدراري. شي الياس، شي واخا تجي شي وحده ما عرفت كي تكون بوم، ما غينساش هادي، حيت الحب الاول ما عمرو تيتنسى، واللي بغيتي ما عمرك كتنساه. انا داكشي. لاش فكرتيني فيها؟ الله ينعل، لاش فكرتيني فيها؟ الله ينعل طرمي سحبه بوك. لاش فكرتينا فيها؟ الله ينعل ولي رحمة امك. لاش فكرتينا فيها؟ الله ينعل طرمي سحبه بسحت بوك. لاش نفكرنا فيها؟ لاش جابت تصويرتي ودابا انا ناسي وناشط ونقدر ناكل زريعه بيضاء تا نقدر ناكل زريعه كتان. وليتي كتقول دابا علاش جبتي هاد التصويره؟ بوكاسها بوكاسها اللي صيفط ليا دري غيتبلوكا. ليا فالدور تا الدور ترجع، حيت هذاك الشخص كان معك في واحد الوقت. هادي انا وجنة كنت كنسحبها بصح. دي نتايا ما كان عندك والو، فهمتيني؟ اصلا ما كنتي والو، كنتي والو اصح، يعني هو كان بغاك من وترى انا كنت والو، هي كانت، هي كانوا عندها اوراق ديال فرنسا، كنت باغا ديرني لمونبولي، ساعة ما داتنيش، خلاتني هنا. ملي خلاتنا هنا راه حنا خلاتنا كنعيشوا اللهم ولك الحمد مع الوالدين وراحة البال. جنة مني توحشت مال قلبي مالو كيسحبها بصح، حتى الجنة راه ماتت في قلبي. وتلقى هذيك الساعة وقف معاك بزاف د الحوايج وزيد وزيد وزيد. ولكن دابا حنا الدريه تكون معنا هي دريه، فهمتيني؟ تكون الله يعمرها دار، وتكون معاك حتى هي بنت الناس، تكون معاها بنت الناس ما كانش. تكون معاه بنت الناس، تكون معاك بنت الناس، تكون معاه بنت الناس. بوكاسها هكا طبز معاك باش صحابي ما نشدكش. كون معاها، تكون معاك بنت الناس، تكون معاها بنت الناس. الله يهديك، صافي انا جنة نسيتها، نسيتها. مرة مرة كنتفكر فاش كيطلع لي شي، حيت انا دابا في تيك توك ديالي اللي عند بنتي، حيت تيك توك ديال بنتي هو اللي كندخل به التليفون، هو اللي هنا، هو اللي واخا هي في فرنسا التليفون ديالها هنا، حيت كندوي مع ماماها، حيت قال لي محامي في موبيلي، قال لي خذ التليفون ديال بنتك، كندخل به التيك توك. انا كنشوف لعيبات، ما كنبغيش نتفكر هادشي كذا. انا بنتي كنقول انا احسن اب، كنقول انا هو احسن اب في المستديره. كتقول لي كيفاش مستديره؟ كنقول لها المعموره، كنقول لها زعما حنا دابا فين عايشين. بنتي كتبقى تقول oui oui، كتبقى تفرح. وا بنتي هذيك راه ما عارفيناش. الله، الشيخات اللي غنجيب غيكونوا هنا، وحده هنا، واحد، جوج، وحده هنا. قصري داك كسكسو. ناري، ولا قعدوا اللعابه تماركاو شي بيت وغنقول لهم نوضوا نوضوا نوضوا، عنق عنق عنق. غندير واحد الزدحه واعرة هنا الا ما جاتش الفيزا، واحد الزدحه تكون حلوه. ولكن نشوفهم انا، نتوما ما تشوفوهمش، نبقى نبان انا في الكاميرا، انا اللي نتمتع، حيت لا تمتعت نمتعكم. راه باينة الشيخات ديال الجزائر هادو. وليت خايف الفيزا ما تقبلش، وليت اي حاجة كنلصقها في الجزائر، وليت اي حاجة كنلصقها في الجزائر، وليت خايف. لا لا لا، يا تقاليد ديال المغرب اش من الجزائر، هذا بيصاحبوه بصح يخطفوا علينا. هذه التقاليد ديال المغرب. الشيخه مالك تمشي مع اي واحد، الشيخه راه كتزوج باللي شان وهم. غنولي شيخه ندير هكا كيصعبوا بصح. وعلاش كدير برجلي هكاك؟ بغيت تدخل كدير les échauffements. يا ربي نولي نصحابها بصح. الله الله على الحلاوه، الله، شوف متعه، غنولي نتمتع. فورما هاد الرجيلات هادو. هاد الرجيلات هادو رجليه ديال الراجل. واش انا رجليه ديال الراجل اللي طيح فيا تقول لكم انا راجل رجليها كبار؟ اجي اختي شوفي رجليا، يلا نوريكم حتى رجليا. لا ولا قوة الا بالله. الجزائرية دي. يلا اختي، هادو رجلين كبار. مشى الصوت، مشى الصوت. قلت لكم شو الرجلين كي دايرين، شو اغويرو رجليه كاع ما بحال هكا، اغويرو ضفارو كاع ما بحال هكا. حيت مارادونا كان مكيف ومع ديغو، مع مارادونا مناسب مع اغويرو عطيه بنتو. واحد النهار مارادونا مكيف ويقول لي ولي تلعب ب coudasse مزير، ويولي يلعب باغويرو ويدبرو ورجليه. دابا اغويرو تلقاهم كاع ما هكا، انا ودابا ضفاري كاع ما هكا. 38 شفتوها، 38 شفتوها، انا كنلبس 38. شوفوا رجلي. 38 صنداله ديال الدراري، راه 38 صنداله ديال الدراري ماشي هي 38 صنداله ديال البنات. شي واحد يدخل حولي مخبي ولا هذا ولا يبقى يقول عباد الله، واللي بغى يعيد يعيد، وهي قال لك ما تعيدوش، ولكن اللي بغى يعيد راه تيعيد. اللي صافي السي الخراز، حنا فاش جلالة الملك قال العيد ما كاينش، حنا نسيناه، تما كتفكرنا فيه بقميجه بيضاء وصباعك كيطرطقوا. وصافي السي الخراز، والله يا خويا الخراز راك احسن شرطي داز في المغرب، من ضمن احسن مليون شرطي دازوا في المغرب، راك من الاوائل، راك في الكوكب الاولى. بلا ما تبقى تفكرنا فيه، سيدنا قال ما كاينش، حنا نسيناه. صافي يا صاحبي خلينا ناسينو. انا طالع بيا سيدي ربي، والعيد اللي فات دوزتو في الحبس وما قلتش ليهم راه غنشري حولي وما غنشريه ما والو، غناكل الكبده ديال الدجاج. المهم هو la liberté وشي من الورقة مع 4 العشية. صافي يا سي الخراز، العام اللي فات دوزتي سيفيل وباغيك تفكرنا حتى حنا. قال جلالة الملك صافي سالينا سدات مدام، حتى نبقاو نعاودو في الهضرة. يعيد راه تيعيد، وراه خص اللي بغى يعيد يعيد، لقى عنده حاول يدير غرامة، واحد الغرامة ديال 5000 درهم. شنو الدافع مالهم شارينو ليه ديالك؟ الجوع. تاش من جوع؟ تا بنادم راه باغي ياكل اللحم، تا عادي ما ناكل، تا راه بنادم صافي. وا سي الخراز ما كتدخلنا في شي فصول حنا ما على بالناش بها. الناس جلالة الملك قال العيد ما كاينش، ما كاينش، مالك غادي تبقى صاحبي تقول لنا صافي الجوع ولا تبقى ترجعنا، ما تبقاش تقول المغاربة ولا شي حاجة سي الخراز الجوع ولا. احنا حشمناها من جلالة الملك صافي. حنا العام اللي فات طالع بينا سيدي ربي، دخلني اللحم على 4 ايام. انا علاش دخلتني soupière ديالي مع شديجه مع موظف طحت على الركابيه كناكل بحال اللي تقول في غوانتانامو وساكتين. وهذا العام قال جلالة الملك ما كاينش العيد، ما كاينش العيد، ما تبقاوش تهضروا في هاد ما كاينش العيد، راه قال جلالة الملك. المغرب ما كتسناش شي واحد ولا الدولة ولا الشعب كيتسنى شي واحد ينوض يدوي عليه ولا يقول لي ما تعيدش ولا، راه قالها الكبير. فاش كيدوي الكبير كلشي كيسكت، ما نبقاوش نعاودوا في الهضرة. احتراماتنا للشي الخراز. راندوخه كلشي كيهضر على الياس، كلشي باغي يطيح الياس، كلشي باغي يدخل الياس السجن. ماكم شنو واقع؟ براندوخه براندوخه براندوخه. السيد كيدير الخير. كندير الخير انا اليونيسيف. دير فحالو. يدير فحالي انا ميسي. دير فحالو مالك ما قادش. حقا الوالد كيطيح بالبلاد، باش كيطيح كنطيح بالبلاد انا، داك اللي كان خدام في الاولى. بالبلاد العكس، السيد هز بالبلاد. وبلادي وبلادي، بلادك عاوزك يا ميدو، بلادك عاوزك يا ميدو، بلادي يا زين البلدان. انا ما نخافش من بلادي. السيد كيمثل المغرب. كنمثل المغرب انا زياش، كنمثل المغرب انا البقالي، ترى هبيل انا ما تبقاوش كيصحابني انا داك اللي تعجبني هذا. تمني وليت كي كنت كناخذ 3 دراهم نمشي ناكل نتمع جان، ناكل نص من عند مولطون ونجي نعس. مالهم هاد الناس رجعوني هكا بروندوخو، مالهم رجعوني هكا؟ بغيش انا. الله يوفقه. ماك لا تحسد اولدي، من قلبك دارك اولدي لا الياس، مالك شنو وقع لك؟ شريف والله ما كندوي معاه ولا قلت لي دير شي حاجة، راه هادشي هادي الله والله شو داوي منيش. ماشي خط احمر، خط اسود. الله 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 الله، شاف اصلا دبر ليا وعليك ونتلاقاو بسيدي موسى الصباح نفطروا بجوج. وانت دابا بالنسبة لك بان خط اسود، بان خط اسود في مخك قلتيه، وانت لا صاحبي ما تقولش، وانت قول صافي ما تقولش هكاك، ناري غيديني ونمشي معاه، ناري غنفطروا ب 100 اورو الصباح في سيدي موسى، حيت هو دابا غتكون المتابعة عنده هنا في جديدة، غيجي معايا سيدي موسى، غدوز معاه حلاوة، يبدا يبكي كيبكي هاد النوع في الحبس. الياس المالكي خط اسود. والله انت خط ابيض بالله. والله اخويا نور الدين راك عزيز وخيرك سابق، والله الا خيرك سابق. تبغي تطيح منه ولا تبغي تخرج شي هضره اللي انت ما قادش بها، سير حتى توضا وسلم. الله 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 يدبر لي عليه بركة. الدراري دخلنا للوضوع عاوتاني بركة. Us. They not like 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 us. قرض موتر، قرض موتر، موتر، قرض وتر ودي الكلب شيه، ولكن مزيان حيت القرد راه كاينه واحد النظرية ديال القرد انسان، يعني القرد راه عنده الذكاء ديال الانسان. ها هو الفرق بينه وبينه، هو ما كيصحبش بصح، هو عارف بان راه غادي يموتوا القروده وصافي وما والو، وكي ما كيخليهمش يدخلوا للمدينة وفهمتي عارفينها. اما هو راه عنده التفكير ديال الانسان، حتى هما عندهم فيلاج في الغابة، وتا هما عندهم، حتى هما كيقراو حتى الباك. بارسا والريال ديال pro 6 ولا ما pro 5 ولا ما شو على حالاش. هذوك المشجعين ديال العراق اللي تيكونوا برصاويين متشددات ورياليين متشددين، وكيبركوا نهار كلاسيك وكيبركوا في قهوة ديال الشيشة. والله حتى البارصاويين والرياليين دوك الخليجيين العراقيين. الله يستر، الله يستر، كله علامة، كله علامة. وفي الاخر كتقول واش انا اللي هبيل ولا هما؟ كتقول راه هما، وكنمشي نعس كنقول اللهم لك الحمد بعدا راه هما. كيتبعوني بزاف، كيبغيو يتزوجوا بيا وصغار، باقيين صغار، دراري صغار يلا عندهم، قول 16 17 17 سنة، 16 سنة. فين كيشبعوك؟ حنت راه كل تبعه وتبعتها، كاين اللي غيتبعك حدا بار، كاين اللي غيتبعك حدا ماكدو، كاين اللي غيتبعك حدا فيلا، كاين اللي غيتبعك حدا بنكا، كاين اللي غيتبعك في مطار، كاين اللي غيتبعك في بروكسل. فين كيتبعوك؟ كيبغيو يتزوجوا بيا، ماشي كيبغيو يديروا علاقة معايا، كيبغيو يتزوجوا بيا. زعما يا راه كاوريه، زعما راه طامعين في الوراق. كيبغيو يتزوجوا بيا. الدراري ديال 17 عام دابا 16 عام راه بومباردا، ودابا راه اي وحده يشوفوا يبغيو يتزوجوا بها، حتى راه ما كيتصورش داكشي.